إلهي توسلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه. إلهي توسلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه. حديث رسول الله سلوى خاطري به ينجلي همي وتصفو ضمائري. إلهي توسلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه. إذا ما دهاك الدهر بالهم والأسى ففيه جلارين الأسى والمعاسر. إلهي توسلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه. وأولى وأحرى ما يلازم درسه كتاب البخاري الصحيح فثابري. إلهي توسلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه. عليه تنل ما تبتغيه جميعه وذلك فضل من كريم وقادر. إلهي توسلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه. وإني لأرجو الله ربي وفاطري بجاه رسول الله تصفو ضمائري. إلهي توسلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه. وإني لأرجو الله ربي وفاطري بجاه رسول الله تصفو ضمائري. إلهي توسلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه. وإني لأرجو الله ربي وفاطري بجاه رسول الله تصفو سرائري. إلهي توسلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه. وأظفار بالمطلوب في الدين دنيا وتغفر زلاتي وتمحى جرائري. سلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه. وسيلتنا العظمى إلى الله
عبده نبي الهدى بحر الندى المتكاثر إلهي توسلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه عليه صلاة الله ثم سلامه كذا آله والصحب أهل البصائر إلهي توسلنا بجاه محمد وغرته البيضاء ونور جبينه. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد
ومن بحبل النبي توثى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. الله عليك. وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. صلى الله عليه. تعالى مجده وعظم شانه، خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه، وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. صلى الله عليه. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة، تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. صلى الله عليه. فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل المحمود، فتعطرت بوجودها أكناف الوجود، وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم كسه الواسع، تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. صلى الله عليه. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان
ليتشرف بوجوده الثقلان صلى الله عليه وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب أما الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا صلى الله عليه. قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتنهى في مجده وتعالى لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلال صلى الله عليه. وهو من فوق علم ما قد رأته رفة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تأكل معانيه الجنان الله عليه. انتشر منه في عالم البطون والدهور ما ملأ الوجود خلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وعلى آله وصحبه. يا ربنا غثنا بقرب المصطفى وارحم إلهي ضعفنا فنحن قوم ضعفاء يا ربنا غثنا بقرب المصطفى وارحم إلهي ضعفنا فنحن قوم ضعفاء ندمته على صفا فطاب عيشي وصفا وكنت أهوى قربه ووصله فأسعفا يا ربنا غثنا بقرب المصطفى وارحمنا ضعفنا فنحن قوم ضعفاء وليس عندي حاجة توحشني مثل الجفا فكل من عنا فني بحبه ما انصفا يا ربنا غثنا بقرب المصطفى وارحمنا ضعفنا نقوم ضعفاء لله خل صادق عاهدته على الوفاء وصفه الوصف لي وهو على ما وصفا يا ربنا غثنا بقرب المصطفى
وكان بالوصل الشفاء إذا أسأت أدبي بحقه عني عفا. يا ربنا يا ربنا غثنا بقرب المصطفى وارحم إلهي ضعفنا فنحن قوم ضعفاء. ذكرتني عهدا مضى وطيب عيش سلفا كنت به في قبطة ببردها ملتحفا. يا ربنا يا ربنا غثنا بقرب المصطفى وارحم إلهي ضعفنا فنحن قوم ضعفاء. يدور فيما بيننا كاس من الود صفا طابت به أرواحنا وهمنا قد انتفى. يا ربنا يا ربنا غثنا بقرب المصطفى وارحم إلهي ضعفنا فنحن قوم ضعفاء. لا نستطيع صبر عن محبوبنا ولا الجفا فاكشف إلهي ضرنا يا خير من قد كشفا. يا ربنا يا ربنا غثنا بقرب المصطفى وارحم إلهي ضعفنا فنحن قوم ضعفاء. وامنن علينا باللي قال محبوب جهرا وخفا. يا ربنا ارحم جمعنا يا ربنا ارحم جمعنا. يا ربنا يا ربنا غثنا بقرب المصطفى وارحم إلهي ضعفنا فنحن قوم ضعفاء. وصل يا ربي على أعلى البرايا شرفا وآله وصحبه ومن لهم قد انتفى. يا ربنا يا ربنا غثنا بقرب المصطفى وارحم إلهي ضعفنا فنحن قوم ضعفاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وامطار الجود لله على أهل الوجود تثج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت جناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور. صلى الله عليه. وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة نحضر عند وضعه أمة تنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. صلى الله عليه. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا
ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. بكل حمد جل أن يحصره العين اذهبنا بوجود المصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين
مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا نور العين مرحبا مرحبا واهدنا نهج سبيلي مرحبا مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا ربي بلغنا بجاهي مرحبا مرحبا في جواري خير ما قعد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله صلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله سلام مستمر يا الله كل عين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي فاجعل مجتمعنا يا الله آيات حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله واعطينا من سألنا يا الله من عطاياك الجسامي يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد
الله طلع البدر علينا من ثنيات وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل عين يتجدد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. ومن كلام الحبيب محمد بن هادي السقاف عند افتتاح قراءة صحيح البخاري رضي الله عنه ونفعنا به في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال متع الله به. الله الله في الأدب ماشي مثل الأدب، والأدب ما هو بسكون الأطراف فقط، بل أدب الباطن وهو بسكون القلب. وقد قال الإمام الغزالي الأدب ما يحصل بسكون الأطراف وإطراق الرأس بل بالقلب. ومجالس البخاري من أراد أن يجي إليها بأدب أهلا به وسهلا ويفوزه بالثواب، وإلا فليجلس في بيته وقسمه من ثواب القراءة يصل إليه، لأن ما نقرأ البخاري إلا وننوي بنفعه وثواب قراءته أهل الجهة خاصة وسائر بلدان المسلمين عامة. الله يشرك في ثواب قراءته الأحياء والأموات. وأما من جاء لقراءة البخاري ولم امتثل الأمر وقل الأدب حال القراءة، فإن فعلنا به شيئا فلا يلومن إلا نفسه. صاحب سوء الأدب يحرم نفسه الثواب ويشوش على غيره، أحسن له أن يبقى في بيته. وقال متع الله بحياته. اعلموا أن معنا عزم على قراءة البخاري، وجعلنا نياتنا فيها محمولة على نيات أسلافنا، لأنهم يقرؤون في هذا الشهر وغيره ولا يقرؤونه إلا على نيات صالحة. ونحن لا علم عندنا ولا عمل ولا نيات صالحة، وما عندنا من العلم فهو منقول عن ابن حجر والرملي والخطيب والقسطلاني والفخر الرازي وغيرهم، ماشي من اجتهادنا، وهذا كله من عدم متابعتنا للسلف. ولو مشينا على ما مشى عليه سلفنا لوجدنا ما وجدوا وصرنا مثلهم. وقد قال للوالد رحمه الله: يا محمد اجعل وجهتك كلها إلى سلفك يحصل لك مطلوبك، الذي منهم والذي من غيرهم تدركه بواسطتهم، ولكن الله ينور بصائرنا ويوفقنا لمتابعتهم في الأعمال والأقوال وفي سائر الأحوال بجاه مولى بلال. وكما جمعنا وإياكم في هذا المكان يجمعنا وإياكم في مستقر رحمته في جنة عدن في مقعد صدق عند مليك مقتدر، ونجد ثمرة هذه المجالس هناك،
ونتذاكر ما وقع فيها وما حصل لنا بسببها ويجعلها حجة لنا لا حجة علينا. وكم ملأنا الأسماع لكن نطلب الانتفاع بالاتباع للرسول والسلف. ثم أمر بتجديد التوبة فقال قولوا جميعا, semuanya katakan tubna ilallah, tubna ilallah, tubna ilallah min jami'il dhunubi wal ma'asi صغيرها وكبيرها ظاهرها وباطنها. نستغفر الله العظيم، نستغفر الله العظيم، نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. الله يتقبل توبتنا هذه بجاه النبي وآله والبخاري ورجاله ya arhamar rahimin ya akramal akramin ya rabbal alamin. Sedikit kita terjemahkan dari perkataan salah satu ulama besar, guru dari guru-guru kami, guru dari Sayyidil Habib Abdurrahman bin Syekh Al-Attas Habib Abdurrahman ngalamin beliau, guru juga dari Habib Hasan Asy-Syatiri, yaitu Al-Habib Muhammad bin Hadi As-Segaf di Sewun, yang terkenal di rumah beliaulah diadakan khataman Bukhari setiap tahunnya sampai saat ini. Pesan beliau kepada kita semua yang hadir di majelis Bukhari, karena ini bukan majelis sembarangan, kata beliau, hati-hati, jaga adab, jaga akhlak. Nggak ada yang seperti adab, kata beliau. Adab itu bukan sekedar kita nunduk, bukan. Tapi bukan hanya adab zahir, adab juga adab batin. Bagaimana hati kita ikut hadir di majelis-majelis seperti ini. Sebagaimana Imam Al-Ghazali berkata, kata beliau, yang namanya adab itu bukan hanya dengan nunduk, bukan hanya dengan badan yang terdiam, akan tetapi hati yang khusyuk, yang hadir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini Al Habib Muhammad bin Hadi As-Segaf mengatakan, wa majalisul Bukhari, majelis-majelis Bukhari ini yang di dalamnya dibacakan hadisnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, siapa yang ingin datang ke majelis Bukhari biadab, dengan akhlak, ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan, kata beliau, selamat datang, dan dia akan beruntung dengan pahala besar dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau orang yang enggak punya adab, enggak punya akhlak, faliyajlis fi baituh, ahsan dia duduk di rumahnya. Jangan coba-coba ngotori majelis Al-Bukhari, dan pahalanya insyaallah tetap sampai ke dia, kata beliau, kata Muhammad bin Hadi. Sebab beliau mengatakan, kita ini enggak baca Bukhari kecuali kita meniatkan dengan bacaan tadi, dan pahalanya supaya semua penduduk negeri, khususnya umat Islam, semuanya mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dan negeri kita diberkahi oleh Allah berkat pembacaan Sahih Al-Bukhari. Amin ya rabbal alamin. Makanya di sini berkata, beliau mengatakan, amma man ja'a li qiraatil Bukhari lam tathal amr wa qala al-adab. Kata Habib Muhammad bin Hadi Segaf, siapa yang datang hadir Bukhari, baca Bukhari tapi enggak nurut, dan adabnya sedikit, nggak punya adab, galilul adab, waktu qiraah, waktu baca Bukhari, fa in fa'alna bih syai'an fala yalummanna illa nafsah. Kalau kita negur dia melakukan sesuatu terhadap dia, maka jangan nyalain kecuali dirinya. Karena orang yang su'ul adab, dia mengharamkan dirinya dari pahala, dan dia ganggu orang lain, kata beliau. Ahsan lo an yabqa fi baituh, ahsan dia diam di rumahnya daripada ngeganggu orang lain. Maka beliau mengatakan, di sini kita mengadakan Majlisul Bukhari dengan niat yang baik. Niat kita cantolkan ke niatnya salafun saleh. Sebagaimana salafun saleh tradisi mereka baca Bukhari di bulan Rajab, menghatamkan Bukhari, maka kita niatkan sebagaimana niat mereka. Mereka enggak melakukan sesuatu kecuali dengan niat yang baik. Kalau kita mau berpatokan kepada diri kita ini apa sih? La ilm indana, kita enggak punya ilmu, enggak punya amal, niat kita enggak punya niat yang baik. Kita enggak punya ilmu. Ilmu kita semuanya ilmunya ulama, kita nukil. Bukan ilmu kita, ilmunya Ibn Hajar, kata beliau, ilmunya Ramli, ilmunya Khatib Syirbini, ilmu Qustulani, ilmunya Murazi. Bukan ilmu kita, bukan dari usaha kita. Kita bukan apa-apa kecuali nukil dari ulama salaf. Maka kita gantungkan saat ini niat kita sebagaimana niatnya mereka, dan kita berusaha untuk mengikuti mereka. Kalau kita berusaha satu setapak demi setapak untuk mengikuti mereka, maka insya Allah Allah jadikan kita seperti mereka, insya Allah, dan Allah jadikan kita di barisan mereka, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Oleh karena itu, mudah-mudahan
majlis Bukhari ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah sebagaimana malam hari ini kita mengikuti salafun saleh di dalam membaca hadithul Bukhari, mudah-mudahan insyaallah besok di akhirat kita dikumpulkan bersama mereka, dikumpulkan bersama para sahabat Rasulullah, dikumpulkan bersama para ahlul baitnya Rasulullah, dan yang terpenting paling ujung diumpulkan bersama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita minta kepada Al Habib Muhammad bin Hadi Al Habsyi untuk membacakan sanad Al Bukhari, bagaimana Al-Walid Al-Habib Rizik mendapatkan dari Abu Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Setelah itu baru kita minta kepada Sayyidil Walid Al-Habib Rizik untuk membuka majlis Bukhari kita insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasul amin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. بسند المتصل عن سيد الوالد الحبيب محمد رزق بن حسين بن شهاب، فهو عن الأبوية سيد محمد بن علوي المالكي، وهو عن الوالد السيد علوي المالكي والشيخ حسن المشاط قراءة وإجازة بالمسجد الحرام، وكذا عن الشيخ محمد الحافظ التيجاني بمصر قراءة وإجازة، وعن الشيخ محمد يوسف البنوري قراءة وإجازة بباكستان، والوالد الشيخ حسن المشاط عن الشيخ عمر حمدان قراءة وإجازة بالمسجد الحرام، وهو عن شيخه السيد محمد علي بن ظاهر الوتري عن أحمد بن الله الشباسي الأزهري المصري المالكي عن محمد الأمير الكبير، وهو عن علي الصعيدي عن محمد بن عقيلة المكي قال: أروي بأعلى سند يوجد في الدنيا عن الشيخ حسن بن علي العجيني عن الشيخ أحمد بن محمد العجل اليمني عن الإمام يحيى بن مكرم الطبري عن جده الإمام محب الدين محمد بن محمد الطبري قال: أخبرنا البرهان إبراهيم بن محمد بن صديق الدمشقي وغيره برواياتهم عن الشيخ عبد الرحيم بن عبد الأول الفرغاني، وكان عمره 140 سنة، وهو ممن اجتمع بالخضر عليه السلام. وقد قرأ البخاري على أبي عبد الرحمن محمد بن شاذبخت الفرغاني بسماعه لجميعه على أبي لقمان يحيى بن عمار بن مقبل بن شاهان القتلاني، وكان عمره 143 سنة، وقد سمعه جميعه عن محمد بن يوسف الفربري عن جامعه الإمام البخاري. وهكذا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبائي الكرام، اسمعوا رحمكم الله ورضي الله تعالى عنكم، استفيدوا وانتفعوا بصحيح البخاري. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب بدء الوحي. قال الشيخ الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة البخاري رضي الله تعالى عنه وعن والديه وعن مشايخه وعن تلامذته وعن جميعا. باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقول الله جل ذكره: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. صدق النبي صلى الله عليه وسلم وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده. وصلى الله سبحانه وتعالى يبارك لنا ويبارك لكم بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، وخصوصا مما جاء في صحيح البخاري رضي الله تعالى عنه. والحمد لله رب العالمين. تفضل يا أستاذ. حديث بعده.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن الحارث بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كيف يأتيك الوحي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحيانا يأتيني مثل صلصة الجرس وهو أشده علي فيبسم عني وقد وقيت عنه ما قال وحينا يتمثل لي الملك رجلا فيقول مني فعما يقول قالت عائشة رضي الله عنها ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيبسم عنه وإن جبينه يتوسد عرقا وإن جبينه ليتوسد عرقا. بعد الحديث الثالث حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا علاس عن أكال عن ابن شهاب عن أروة ابن زبير عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك الصبح ثم حبب إليه خلاء وكان يخلو بغار حراء فيتحنس فيه وهو التعبد الليالي ذوات العداد بعد خلاص الليالي ذوات العداد قبل أن ينزع إلى أهله إلى أهله ويتزود لذلك يكفي خلاص بعدك. نعم بعدك. ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها حتى جاءه الحق وهو في غار حراء فجاءه الملك فقال اقرأ قال ما أنا بقارئ قال فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ قلت ما أنا بقارئ فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ فقلت ما أنا بقارئ فأخذني فغطني الثالثة ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم. يكفي بعدك. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال زملوني فزملوه حتى ذهب عنه الروع فقال لخديجة وأخبرها الخبر لقد خشيت على نفسي فقالت خديجة كلا والله ما يحزيك الله أبدا إنك لتصل الرحم وتحمل الكلا وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل بن أسد بن عبد العزى ابن عم خديجة وكان امرأ تنصر في الجاهلية وكان يكتب الكتاب العبرانية فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب وكان شيخا كبيرا قد عمي فقالت له خديجة يا ابن عمي اسم من ابن أخيك فقال له ورقة يا ابن أخي ماذا ترى فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى فقال له ورقة هذا الناموس الذي نزل الله على موسى يا ليتني فيها جذعا ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مخرجيكم قال نعم لم يأتي رجل قط بمثل ما جئت به إلا عوديا وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا ثم لم ينشب ورقة أن توفي وفتر الوحي. قال ابن شهاب وأخبرني أبو سلامة بن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله الأنصاري قال وهو يحدث عن فترة الوحي فقال في حديثه بين أنا أمشي إذا سمعت صوتا من السماء فرفعت بصري فإذا الملك الذي جاءني بحراء جالس على كرسي بين السماء والأرض فرعبت منه فرجعت فقلت زملوني فأنزل الله تعالى يا أيها المدثر قم فأنظر إلى قوله ورجزا فاحذر فحمي الوحي تابعه عبد الله بن يوسف وأبو صالح وتبعه هلال بن رداد عن الزهري وقال يونس ومعمر بوادره.
وقال الإمام البخاري في حديث البخاري إلى أن قال وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا موسى بن أبي عائشة قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة وكان مما يحرك شفتيه فقال ابن عباس فأنا أحركهما لكم كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما وقال سعيد أن أحركهما كما رأيت ابن عباس يحركهما فحرك شفتيه فأنزل الله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه قال جمعه لو في صدرك وتقرأه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه قال فاستمع له وأنصت ثم إن علينا بيانه ثم علينا أن تقرأه فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتوا جبريل استمع فإذا انطلق جبريل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه رضي الله عنكم. وبه إليه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري تحويل قال وحدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس ومعمر نحوه عن الزهري قال أخبرنا عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدرسه القرآن فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. رضي الله تعالى عنكم. وبه إليه قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس أخبره أن أبا سفيان بن حرب أخبره أن هرقل أرسل إليه في ركب من قريش وكانوا تجارا بالشام في المدة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مد فيها أبا سفيان وكفار قريش فأتوه وهم بإلياء فدعاهم في مجلسه وحوله عظماء الروم ثم دعاهم ودعا ترجمانه فقال أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي فقال أبو سفيان قلت أنا أقربهم نسبا فقال أدنوه مني وقربوا أصحابه فجعلوهم عند ظهره ثم قال لترجمانه قل لهم إني سائل هذا عن هذا الرجل الذي فإن كذبني فكذبوه قال فوالله لولا الحياء من أن يأثر وعلي كذبا لكذبت عنه. حسبكم. بعد رضي الله عنكم. ثم كان أول ما سألني عنه أن قال كيف نسبه فيكم؟ قلت هو فينا ذو نسب. قال فهل قال هذا القول منكم أحد قد قبله؟ قلت لا. قال فهل كان من آبائه من ملك؟ قلت لا. قال فأشرف الناس يتبعونه أم ضعفاؤهم؟ فقلت بل ضعفاؤهم. قال أيزيدون أم ينقصون؟ قلت بل يزيدون. قال فهل يرتدون أحد منهم سخطا لدينه بعد أن يدخل فيه؟ قلت لا. قال فهل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟ قلت لا. قال فهل يغدر؟ قلت لا. ونحن منه في مدة لا ندري ما هو فاعل فيها. قال ولم تمكنني بكلمة أدخل فيها شيئا غير هذه الكلمة. قال فهل قاتلتموه؟ قلت نعم. قال فكيف كان قتالكم إياه؟ قلت الحرب بيننا وبينه سجال ينال منا وننال منه. قال ماذا يأمركم؟ قلت يقول اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. حسبك. بعد رضي الله تعالى عنكم. فقال لترجمان قل له سألتك عن نسبه فذكرت أنه فيكم ذو نسب
فكذلك الرسل تبعث في نسب قومها. وسألتك هل قال أحد منكم هذا القول؟ فذكرت أن لا، فقلت لو كان أحد قال هذا القول قبله لقلت رجل يتأسى بقول قيل قبله. وسألتك هل كان من آبائه من ملك؟ فذكرت أن لا، قلت فلو كان من آبائه من ملك قلت رجل يطلب ملك أبيه. وسألتك هل كنتم تتهمونه بالكذب قال ما قال؟ فذكرت أن لا، فقلت فقد أعرف أنه لم يكن ليكذب على الناس ويكذب على الله. وسألتك أشراف الناس اتبعوه أم ضعفاؤهم؟ فذكرت أن ضعفاؤهم اتبعوه وهم اتباع الرسل. وسألتك يزيدون أم ينقصون؟ فذكرت أنهم يزيدون. وكذلك أمر الإيمان حتى تتم. وسألتك أيرتد أحد سخطه لدينه بعد أن يدخل فيه؟ فذكرت أن لا. وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب. وسألتك هل يغدر؟ فذكرت أن لا. وكذلك الرسل لا تغدر. وسألتك بما يأمركم؟ فذكرت أنه يأمركم أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وينهاكم عن عبادة الأوثان ويأمركم بالصلاة والصدق والعفاف فإن كان ما تقول حقا فسيملك موضع حسبكم فإن كان ما يقول فإن كان ما تقول حقا. رضي الله عنكم فإن كان ما تقول حقا فسيملك موضع قدمي هاتين. وقد كنت أعلم أنه خارج لم أكن أظن أنه منكم، فلو أني أعلم أني أخلص إليه لتجشمت لقاءه، ولو كنت عنده لغسلت عن قدميه. ثم دعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي بأس به دحية إلى عظيم بصرى فدفعه إلى هرقل فقرأه فإذا فيه فقرأه فإذا فيه. ورضي الله عنكم. فقرأه فإذا فيه بسم الله الرحمن الرحيم من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم سلام على من اتبع الهدى. أما بعد فإني أدعوك بدعاية الإسلام أسلم تسلم يؤتيك الله أجرك مرتين فإن توليت فإن عليك إثم اليرثين. ويا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. قال أبو سفيان فلما قال ما قال وفرغ من قراءة الكتاب كثر عنده الصخب وارتفعت الأصوات وأخرجنا. فقلت لأصحابه حين أخرجنا لقد أمر عمرو بن أبي كبشة إنه يخافه ملك بني الأصفار فما زلت موقنا أنه سيظهر حتى أدخل الله علي الإسلام. حسبك. رضي الله عنكم. وكان ابن ناطور صاحب إلياء وهرقال أسكف على نصر الشام يحدث أن هرقل حين قدم إلى إلياء أسباها خبيث النفس فقال بعض بطارقته قد استنكرنا هيئاتك. قال ابن الناطر وكان هرقل هزاء ينظر في النجوم فقال لهم حين سألوه إني رأيت الليلة حين نظرت في النجوم ملك الختان قد ظهر فمن يختتن من هذه الأمة قالوا ليس يختتن إلا ليس يختتن إلا اليهود فلا يهمنك شأنهم واكتب إلى مدائن ملكك فيقتلوا من فيهم من اليهود. فبينما بعد رضي الله عنكم. فبينما نحن على أمرهم أتي هرقل برجل أرسل به ملك غسان يخبر عن خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما استخبره هرقل قال اذهبوا فانظروا
مختتن هو أم لا فنظروا إليه فحدثوه أنه مختتن وسأله حسبك سأله عن العرب. وسأله عن العرب فقال هم يختتنون. فقال حرقل هذا مالك هذه الأمة قد ظهر. ثم كتب حرقل إلى صاحب له برومية وكان نظيره في العلم. وسار حرقل إلى حمص فلم يرمي حمص حتى أتاه كتاب من صاحبه يوافق رأي حرقل على خروج النبي صلى الله عليه وسلم وأنه نبي. فأذن حرقل لعظماء الروم في تذكرة الله بحمص ثم أمر بأبوابها فغلقت ثم اطلع فقال حسبك بعد. رضي الله عنكم. ثم طلع فقال يا معشر الروم هل لكم في الفلاح والرشد وأن يثبت ملككم فتبايعوا هذا النبي فحاصوا حيصة خمر وحش إلى الأبواب فوجدوها قد غلقت. فلما رأى هرقل نفرتهم وإيسى من الإيمان فقال ردوهم علي. وقال إني قلت مقالتي آنفا أختبر بها شدتكم على دينكم فقد رأيت فسجدوا له ورضوا عنه. فكان ذلك آخر شأن هرقل. رواه صالح بن كيسان ويونس ومعمر عن الزهري. والله أعلم بالصواب. إلهي توسلنا بجاه محمد وغراته البيضاء ونور جبينه. إلهي توسلنا بجاه محمد وغراته البيضاء ونور جبينه. حديث رسول الله سلوى خاطري به ينجلي همي وتصفو ضمائري. إلهي توسلنا بجاه محمد وغراته البيضاء ونور جبينه. إذا ما دهاك الدهر بالهم والأسى ففيه جلارين الأسى والمعاسر. إلهي توسلنا بجاه محمد وغراته البيضاء ونور جبينه. وأولى وأحرى ما يلازم درسه كتاب البخاري الصحيح فثابري. إلهي توسلنا بجاه محمد وغراته البيضاء ونور جبينه. عليه تنل ما تبتغيه جميعه وذلك فضل من كريم وقادر. إلهي توسلنا بجاه محمد وغراته البيضاء ونور جبينه. وإني لأرجو الله ربي وفاطري بجاه رسول الله تصفو ضمائري. إلهي توسلنا بجاه
محمد وغراته البيضاء ونور جبينه وإني لأرجو الله ربي وفاطري بجاه رسول الله تصفو ضمائري إلهي توسلنا بجاه محمد وغراته البيضاء ونور جبينه وإني لأرجو الله ربي وفاطري بجاه رسول الله تصفو سرائري إلهي توسلنا بجاه محمد وغراته البيضاء ونور جبينه وأظفر بالمطلوب في الدين دنيا وتغفر زلاتي وتمحى جرائري سلنا بجاه محمد وغراته البيضاء ونور جبينه وسيلتنا العظمى إلى الله عبده نبي الهدى بحر الندى المتكاثر إلهي توسلنا بجاه محمد وغراته البيضاء ونور جبينه عليه صلاة الله ثم سلامه كذا آله والصحب أهل البصائر إلهي توسلنا بجاه محمد وغراته البيضاء ونور جبينه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد آمين ولما نظم الفكر من دراسة محمد هدي وجودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم يجعل السعي فيه مشكورا وفعل فيه محمودا ويكتب أعمالي في الأعمال المقبولة والتوجه في توجه الخالصة وصلاته الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود ظافرا وعلى باب عزة تحد الرحال فتشامله الفيوضة الغامرة نتوجه إليك بأسرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامل رأية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك المخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم من دارك في عبادك وساكي قرش إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف ثاقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة ترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك
وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا في من نياتنا وعملنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي ضراء اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأحدك من الحافظين اللهم إنا لنا عتما في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا ودوننا جاملة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجد بلك مستشفين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمعمل بما أمل وأن تجعل ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله وظاهره اللهم ببركات وشرف أولادنا ووالدينا وأهل كترنا ووادينا وجميع المسلمين والمؤمنين في جميع الجهات ودمرة في جميع المقدار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنا وسورة واكشف لهم كربة المكرودين واكشف لهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واقضي دين المدينين واقضي دين المدينين biar utang kita semua dilunasi nama Allah amin waghfir lil mudnibin wa taqabbal taubatat taibin wanshur rahmataka ala ibadikal mu'minina ajma'in waqfi syarral mu'tadina wabsut al-adla bulatil haqqi fi jami'in nawahi wal aqtar wa ayyatum bi ta'idin min indika wa nasrin ala al-mu'anidina minal munafiqina wal kuffar waj'alna ya rabbi fil hisnil الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وادمنا في العمل بطاعتك والصدق بخدماتك قائمين وإذا توفيتنا فاطم مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومنسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله. Langsung saja kita sedikit memetik hikmah sebelum kita tutup acara iftitah ini. Kenapa Sahihul Bukhari itu begitu digandrungi oleh umat Islam? Kenapa Sahihul Bukhari itu betul-betul dicintai oleh umat Islam, bahkan saking cintanya di mana-mana negeri, di mana-mana tempat itu dikhatamkan. Sebagaimana kita menghatamkan Al-Quran berulang kali, Sahih Bukhari juga banyak ulama menghatamkannya berulang kali. Singkat saja, karena sebagaimana dikatakan oleh para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwa Sahihul Bukhari adalah as-sahhul kutubil musannafah ba'dal Quran. Jadi sebaik-baiknya kitab tentu kitab suci. Kitab suci kita adalah Al-Quran. Dan tidak kita ragukan lagi, la raiba fihi. Setelah Al-Quran, bahwa kitab yang ada untuk umat Nabi Muhammad SAW yang terbaik, yang isinya terbenar, yang terpercaya di antara sekian banyak kitab yang dibuat oleh manusia adalah kitab Sahihul Bukhari. Kenapa? Satu,
Karena Imam Bukhari di dalam menulis kitab hadis yang kita baca ini dan yang akan kita khatamkan itu betul-betul berpegang teguh dengan prinsip-prinsip muhadditsin. Jadi ulama-ulama ahli hadis semua mengakui. Semua ulama ahli hadis mengakui, walaupun ada sedikit perbedaan, ada yang lebih sedikit, segelintir ulama lebih mengutamakan Sahih Muslim dari Sahih Bukhari dalam penilaian. Tapi secara umum jumhur sepakat bahwa Sahihul Bukhari itu mempunyai keistimewaan yang luar biasa. Nah kemudian selain beliau itu berpegang teguh kepada pedoman atau metodologi yang diakui oleh para ahli hadis, yang kedua yang tidak boleh kita lupa, setiap beliau tuliskan satu hadis, beliau periksa, beliau teliti, beliau sudah yakini akan kesahihan sanadnya, beliau yakini akan kebenaran matannya. Nah, artinya kalau dalam nilai udah 100 ini nilai. Tapi itu tetap belum beliau mau masukkan ke dalam kitab sahihnya sebelum beliau sholat istikharah 2 rakaat. Setiap satu hadis udah selesai beliau periksa, udah selesai diverifikasi, udah selesai diyakini bahwa ini hadis sahih, beliau sholat 2 rakaat mohon petunjuk dari Allah. Kalau selesai istikharah hatinya tenang, damai, sejuk, nerima, baru beliau masukkan itu hadis ke dalam kitabnya. Tapi kalau setelah sholat tiba-tiba ada syak, ada sesuatu yang membuat beliau tuh ragu, atau ada satu dorongan sepertinya ini hadis masih mesti diverifikasi lagi atau diselidiki lagi, nggak bakal beliau masukkan dalam kitabnya. Nah ini luar biasa. Jadi ini metode Imam Bukhari, ini metodenya lahir batin. Metode zahirnya beliau laksanakan, kritik matannya, kritik sanadnya, metodologi hadisnya, tapi juga metode batin juga beliau laksanakan, yaitu di mana beliau mohon petunjuk dari Allah. Nah kemudian yang ketiga, ini terakhir yang ingin saya sampaikan, perlu kita ketahui kenapa Rijalul Bukhari. Rijalul Bukhari itu maksudnya guru-guru Imam Bukhari atau perawi-perawi yang diambil oleh Imam Bukhari yang hadis-hadisnya dimasukkan dalam kitabnya. Kenapa Rijalul Bukhari itu begitu diperhitungkan dan diterima oleh para ulama? Kenapa? Karena Imam Bukhari ini dalam mencari guru sangat hati-hati. Kalau beliau dengar di satu negeri ada ulama ahli hadis, banyak memiliki hadis, banyak meriwayatkan dari ulama tersebut, beliau berangkat. Beliau berangkat walaupun harus berhari-hari, perjalanan berbulan-bulan, baik dengan kendaraan, berunta, berkuda atau jalan kaki, beliau cari. Beliau temui orang tersebut dan beliau minta hadisnya dengan sanadnya. Tapi yang menarik adalah setiap beliau ingin mengambil hadis dari seorang guru, sebelum beliau bertemu dengan guru tersebut, si guru tadi atau calon gurunya tadi diverifikasi dulu oleh Imam Bukhari. Ditanya-tanya dulu oleh Imam Bukhari, tanya ulama sana, tanya ulama sini, tanya penduduk yang ada di kota tersebut, tanya kepada jamaahnya, tanya kepada tetangganya, tanya kepada muridnya, itu orang bagaimana? Kalau ada yang memberikan pernyataan nggak bagus saja, Imam Bukhari nggak jadi berguru sama dia. Ada satu aja memberi pernyataan, oh orang itu begini, oh orang itu begitu, hal-hal yang tidak baik, Imam Bukhari nggak jadi mengambil hadisnya. Jadi ini saking apa? Hati-hati, nggak sembarangan berguru beliau, nggak sembarang. Nah yang menarik, suatu ketika beliau sampai di satu negeri, beliau dengar di negeri tersebut ada seorang ulama hadis yang luar biasa. Beliau tanya kepada penduduk di kota tersebut, semua mengacungkan jempol. Memang ulama itu luar biasa, ilmunya, akhlaknya dipuji orang satu kota. Tanya kepada tetangganya, kawannya, semua puji satu kota. Senang Imam Bukhari, bersyukur kepada Allah. Artinya apa? Perjalanannya nggak sia-sia. Ini udah perjalanan berbulan-bulan ke negeri orang. Nah, kalau sampai nggak memenuhi syarat, itu akan sangat melelahkan. Nah kemudian beliau datangi, diantar oleh seseorang, beliau datangi rumah si ulama tadi. Begitu sampai di pintu halaman, bukan pintu rumah ya, pintu halaman atau pagar halaman,
rumahnya di sana pakai pagar, di pagar halaman. Imam Bukhari ingin memberikan salam, meminta izin masuk. Tahu-tahu beliau lihat tidak jauh dari samping rumah tersebut, beliau bisa lihat dari pintu pagar ada seseorang yang sedang memberi makan hewan ternaknya, ada sedang memberi makan untanya. Nah, cuman cara memberi makannya menarik. Imam Bukhari liatin, dicolek, ditanya orang yang nganternya, itu bukan orangnya. Yang nganter bilang, ya itu dia orangnya yang kita cari. Nah, cuman sebelum Imam Bukhari beri salam, ada kejadian yang beliau amati. Orang ini ambil makanan, dikasih ke mulut si unta, begitu unta memakan, ditarik itu makanan. Nah, setelah itu dikasih lagi di mulut si unta, begitu si unta memakan, ditarik lagi. Beberapa kali dia lakukan itu. Imam Bukhari nggak jadi ngasih salam, nggak jadi masuk, nggak jadi belajar, nggak jadi nuntut ilmu. Langsung balik badan. Ditanya sama yang nganter, kenapa balik, kok nggak masuk dulu? Singkat Imam Bukhari menjawab, radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau mengatakan, kalau hari ini unta yang dibohongi, siapa yang jamin kalau besok bukan saya yang dibohongi? Masya Allah. Jadi periwayatan hadis tuh soal kepercayaan itu penting. Hadis ini adalah soal thiqah. Kalau udah nggak thiqah, nggak bakal diterima itu hadis oleh ulama-ulama hadis, ya ikhwan. Nah, jadi inilah cara-cara Imam Bukhari. Jadi cara-cara beliau memang verifikasinya lahir batin, sehingga jangan kaget kalau kemudian kitab sahihnya menjadi kitab yang penuh keberkahan, yang dipakai di seluruh pelosok dunia, sampai-sampai ulama mengatakan bahwa ashahul kitabil musannaf ba'dal Quran sahihul Bukhari, bahwa kitab yang udah paling benar, udah isinya paling bisa dipercaya setelah Al-Quran adalah sahihul Bukhari, karena isinya adalah hadis-hadis sahih yang didapat dari Nabi kita Sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu saja yang ingin saya sampaikan, supaya kita ini kalau nanti baca Sahih Al-Bukhari jadi nggak ragu lagi. Yang kita baca ini bukan sembarang kitab. Yang kita baca ini isinya, kitab ini isinya semuanya hadis sahih. Nggak ada yang nggak sahih dalam Sahih Al-Bukhari. Walaupun ada 1-2 hadis yang diperdebatkan oleh ulama, tapi nggak ada hadis dalam Sahih Bukhari itu yang maudhu, yang palsu, yang dhaif. Paling-paling ulama berbeda pendapat dalam segi istidlal. Kadang-kadang ada hadis lain yang kadang-kadang kontra dengan hadis Sahih Al-Bukhari, tapi hadis lain dilihat lebih kuat, maka hadis lain yang kadang-kadang diambil. Tapi bukan berarti yang dalam Sahih Bukhari itu dhaif, enggak. Nah, maka itu Sahih Al-Bukhari ini kitab yang dipercaya, baca. Jadi kalau udah baca Sahih Al-Bukhari nggak usah pakai nyari lagi. Ini sahih enggak ya? Ini sahih enggak. Kalau Sahih Al-Bukhari udah enak. Udah dibaca ibarat makan kacang udah mateng, tinggal kita makan. Nah, kalau kitab-kitab hadis yang lain masih ikut cari. Nah, karena di kitab-kitab hadis yang lain ada yang sahih, ada yang dhaif. Tapi kalau Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, nah, itu ibarat kacang tuh udah mateng, udah tinggal kita makan. Apa yang Anda baca dalam Sahih Bukhari dan apa yang Anda baca dalam Sahih Muslim, semua adalah hadis-hadis sahih. Hanya saja memang seperti yang tadi saya katakan, ada 1-2 hadis dalam Sahih Bukhari atau Sahih Muslim yang kadang-kadang di dalam istidlal, dalam kekuatan hujah dikalahkan oleh ulama dengan hadis yang lain yang dinilai lebih kuat. Tapi bukan berarti hadis tersebut dhaif. Nah, ini yang perlu kita ketahui. Nah, jadi sekali lagi, beruntunglah, busra lakum, beruntunglah Anda semua. Beberapa tahun ini setiap bulan Rajab di pesantren ini dikhatamkan pembacaan Sahihul Bukhari, dan insya Allah di bulan Sya'ban akan dihatamkan yaitu kitab Sahih Muslim, insya Allah. Dan sebelum liburan di tarawih kita khatamkan Al-Quran dalam sholat tarawih. Ini busra lakum, ini insya Allah menjadi satu pengalaman rohani yang akan terus melekat dalam diri kita. Walaupun nanti kita sudah tidak di pesantren lagi, nanti begitu lulus sudah pulang, udah dakwah, tapi apa yang kita baca, kita pelajari di tempat ini, insya Allah akan berbekas dan akan manfaat buat kita semua. Nah, itu saja yang ingin saya sampaikan. Mudah-mudahan sekali lagi Allah memberkahi kita semua, dan mudah-mudahan antum semua insya Allah yaftah alaina wa alaikum abwabal ulumin nafi'ah, wa jalallahu wa iyyakum minal ulama'il amilin wal mujahidin fi sabil rabbil alamin bihaqqi sayyidil mursalin. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbana tara
أننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الرعاة واستر لنا العورات وآمن الرعاة واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي يا سما والمسلمين أجمع آمين يا ربي يا سما فضلا وجود منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش صحبي صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش صحبي والحمد لله في البدء والتناهي والحمد لله في البدء والتناهي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك صلوا على النبي